كوكو شانيل، قصة نجاح أهم ماركة في الموضة العالمية. بياسبا ليبو كونتراست، الجهاز اللي يخلص من الزيت في الجسم، تقنية البرودة والحرارة، الرشاقة والسمنة والتغذية، التغييرات في مقاييس الجمال والرشاقة. نزار شعري وانترفيو تونيفيزيون. لما عبيد متغشى عليا انا وانا مانيش عارف علاش متغشى، مي سوسي دي انا قابل بقانون اللعب. الموضة مش موجودة في الروبة كهو، الموضة في السماء، في الشارع. الموضة عندها علاقة بالأفكار، بطريقة العيشة متاعنا. اليوم باش نحكيو على مصممة أزياء وصاحبة أشهر ماركة في مجال الأزياء والبارفان في العالم، كوكو شانيل. اسمها الحقاني جابرييل بونور شانيل، لكن تلقبت كوكو شانيل نسبة لأغنية مشهورة في الوقت هذاك. وهي اللي تولدت في 19 أوت 1883 في فرنسا. كوكو شانيل عاشت طفولة قاسية برشا، ذاقت اليتم والحرمان بعد ما فقدت أمها وهي عمرها 4 سنين، وحطوها في دار للأيتام وهي في عمر 12 سنة. عدت 6 سنين منهم شفت كل أنواع الصرامة والقساوة اللي خلوها تصنع من الضعف قوة وما تستسلمش الواقع متاعها، وتقرر باش تهرب من الحياة البائسة اللي عاشتها. وشكون كان يقول اللي باش تولي نهار اسمها كوكو شانيل. بدأت كمغنية وما لقاتش من بعد روحها في الغناء، دخلت باش تتعلم الخياطة في واحدة من دور الأزياء الموجودة في فرنسا. بدأت تصنع في الشامبوان وتحطهم في حانوت حماص باش تبيعهم، وقعدت في نفس الحالة حتى حلت أول بوتيك للي شامبوان. من بعد تعرفت على راجل غني عاونها باش تتوسع في الأنشطة متاعها وتولي تبيعها في المنتجعات الساحلية في فرنسا. كوكو شانيل كانت ذكية برشا وكانت تعرف كيفاش تخرج من الأزمات، وخاصة في فترة الحرب العالمية الأولى. كانت سباقة في التصاميم الجديدة اللي لقات رواج كبير بقماش سمو قليل برشا من اللي كانت تستعمل فيه. ميزة شانيل تصاميمها الفريدة للقبعات اللي كانوا مختلفين برشا على الأنواع والموضة السيدة في الفترة هذيك. سبقت وقتها وعصرها، كانت هربة بالجميع حتى بروحها، وخلت تصاميمها محط أنظار وإقبال النساء، خصوصاً نساء الطبقة الراقية المخملية اللي كانوا يتسابقوا شكون يلبس تصاميمها وماركتها. Je me suis battue avec tous les couturiers depuis 2 ans pour ces robes courtes. Parce que je trouve ça indécent. C'est pas cette époque, vous savez. Pour montrer ses genoux, il faut qu'ils soient très beaux. C'est une articulation, c'est comme si on montrait son coude. Voilà, on prendrait une chose et on serait toute la journée comme ça. Regardez comme mes petits coudes sont gentils. C'est affreux tout ça. Vous savez ce qui m'arrive à moi maintenant? Je rentre quelquefois dans certains restaurants. Quand je rentre, les hommes me regardent, ils me font comme ça. Parce que j'ai dit 2 mots en disant que c'était affreux de faire voir ses genoux, que c'était pas utile, que c'était jamais rarement beau. Et si elles avaient une idée de ce que c'est que l'académie du corps, elles sauraient que quand on a des mauvais genoux, on a également de mauvaises hanches. On est trop large là, on est bâti pour faire des enfants. في أوائل عشرينات القرن الماضي ولات تمتلك معامل للقماش الخاصة بها، ومن بعد دخلت في شراكة مع بارفان بورجوا. هي أول مصممة تخرج البارفان الخاص بها وتسميه شانيل نيميرو 5، واللي مازال اليوم رغم مرور أكثر من 91 عام من أفضل 10 عطور في العالم، ولا ماركة مسجلة كبيرة برشا. وتعتبر شانيل نيميرو 5 هو رقم الحظ متاعها، ومن الطرائف إنه البارفان متاعها هي المعطر الرسمي لدارها بالريحة البنينة. كان من المعروف على شانيل هو حبها للبساطة والراحة وللون البرونزي
ولكحل، وهذوما الألوان الزوز اللي تعمدت باش تنشرهم في تصاميمها. ولليوم ما زال المصمم الألماني كارل لاغرفيلد ماخذ نفس التمشي متاعها، خاصة إنه هو اللي ولا شادد بزمام الأمور في الوقت الحالي. طموح شانيل ما وقفش عند البارفان والحوايج واللي شامبوان، وصلت الصعود والمفاجأة والبروز الكبير، وأطلقت أول تشكيلة مجوهرات عام 1932 وحلت معمل للمجوهرات عام 93 وقت اللي كان أوج نجاح كوكو شانيل، وولت على رأس مؤسستها اللي وظفت أكثر من 4000 موظف مع تصاميمها وعطورها اللي ولت مكتسحة من أشهر الممثلات والشخصيات السياسية العالمية في الفترة هذيك. شانيل هو شعار ماركتها الإكس المهم اللي ولى عنده شهرة عالمية. توفيت شانيل في عمر يناهز 88 عام في جانفي 71، وخلت إمبراطورية في عالم الأزياء والعطورات، وقعت اسمها لليوم لامع ومخلدو التاريخ في عالم الموضة والجمال، وهي اللي تلقبت بأيقونة الموضة العالمية. C'est une technique non invasive qui peut remplacer la liposuction. العبيد اللي تخاف من tout ce qui est anesthésie, bloc opératoire ou le post-opératoire, ما عندهاش وقت. Donc هذيا c'est une machine. Donc نخدموا بها tout ce qui est des amas graisseux bien ciblés. La cure elle dure 1 à 2-3 fois, mais احنا هوني في بيا on essaie toujours de la combiner avec d'autres machines باش الباسيون ما يقعدش يعاود كل مرة في الشهر. Avec cette technique, on peut perdre entre 2 à 5 cm dès la première séance déjà. ليبوكونتراست التقنية هذه تساعد على التخلص من الخلايا الدهنية بطريقة شد الجهاز للمنطقة بالحرارة والبرودة ومرة أخرى الحرارة، وتساعد البشرة على إذابة العضلات والأعصاب والأوعية الدموية اللي يكونوا وقت اللي يتعرضوا للصدمة هذية بتغيير الحرارة ينقصوا بشكل كبير. في On a testé pour vous جربتها، النتيجة بطبيعة ما تكونش tout de suite، وعلى برشا حصص تكون النتيجة مقنعة. يقال إنه العرب قديماً يعشقوا يتغنوا بالمرأة السمينة ويكتبوا فيها الشعر، وما زال المقياس العربي القديم موجود لليوم في برشا مناطق في العالم. في موريتانيا مثلاً ما زال حجم المرأة دليل على جمالها ومكانتها الاجتماعية، وبقدر ما تكون المرأة بدينة يكون حظها بزيجة مناسبة أفضل. ذلك علاش تتعمد الأمهات تسمين بناتهن كيبدوا صغار.
لأن السمنة بالنسبة لهم تصنع لها مستقبل أفضل. وبرغم المخاطر الصحية الناتجة عن زيادة الوزن، ما يعتبرش الموريتانيون المرأة النحيفة مزيانة حتى لو كان وجهها جاي جميل. العادة هذه موجودة عند العرب القدامى اللي عشقوا المرأة صاحبة المقاييس الضخمة، وكانوا يطلقون عليها الخديجة. والخديجة هي الممتلئة الذراعين والساقين. وزيدا فما البرمادة، وهي المرأة اللي ترتج من سمنتها. والبدانة من أهم مقاييس الجمال العربي. المرأة العبلاء هي المرأة الجميلة في نظر العربي، والعبلاء هي من كان أعلاها خفيف وأسفلها ضخم، عندها ليانش. وكانوا يتعوذون بالله من المرأة النحيفة الزلاء، أي خفيفة الشحم، ويقولوا عليها أعوذ بالله من زلاء ضاوية كأن ثوبيها علقا على عود، أي كان ثوبها معلقا على عود رفيع. لكن اليوم مع انتشار عروض الأزياء وبروز العديد من الأسماء اللي كانت أجسامهم النحيفة وقوامهم الممشوق هو جواز السفر نحو الشهرة والعالمية، ولت السمنة واكتساب الوزن الزائد فوبيا عند النساء. وأي وزن زائد هو بمثابة الفشل الذريع. للحفاظ على الجسم وجب الحفاظ على الوزن المناسب لطول المرأة حتى ما تكونش مصدر سخرية في بعض الأحيان. بعد الحرب العالمية الثانية بدأت العباد تلهي بروح. فما السمنة وفما ليماج متاع العبد اللي يحس بروحه سمين، ساعات ريالمون سمين وساعات مش سمين، ما يحس فما حاجة زايدة. فما الفولي ميديكال اللي عندنا احنا اللي عبد معناه مهدد بالسكر بالدم الارتروز برشا حاجات، حتى الجينيكو يبعثونا باش نقصوا في الميزان باش نجموا يجيبوه صغار. فما حاجات اللي السمنة بريمون مسبة مشكلة صحية، هذيك دونك نعملوا لها ريجيم ونمشيو فيها مليح. وفما الموضة متاع تو والأوقات تو متاع ليماج اللي تتسوق تو في الإعلام وفي بارتو في الدنيا الكل، هي ليماج متاع المرأة معناها السيلوات متاعها في التاي 36 ولي موديل اللي تشوفوهم في المجازين وكل شيء. دونك ما تركاش متاع ميديا متاع ليماج متاع السوسيتي الكل يخلي ليماج متاع البنية ولا متاع المرأة تولي مهمة. دونك خلقوا موديل ويحبوا الناس كل تبع فيه، وهذا اللي يتسبب ساعات في مشاكل نفسية كبيرة ومعقدة توصل تبعاتها للهوس بالرشاقة للحصول على جسم مثالي في أقصى الحالات، وإجراء عمليات جراحية لتكميم المعدة وعملية شفط الدهون دون نسيان الأعشاب والوصفات الطبيعية. وفما برشا يمشيوا باش يحصلوا على جسد جميل. وتعتمد أغلب النساء زيادة في الحمية متاعها للامتناع التام على أكل المعجنات ولي سكروري والاكتفاء بتناول البرشا غلة وبرشا خضرة، وتتبع طريقة مثالية لإنقاص الوزن، وزيادة ساعات حتى الإفراط في الرياضة للإسراع في إزالة الوزن الزائد. وشفنا برشا نجوم في العالم ولاو يقتديوا بعريضات الأزياء وحاولوا ينحيوا من السمنة متاعهم، كما الفنانة المصرية سمية الخشاب، حسين الجسمي، ليلى علوي. برشا فنانين حرصوا أنهم يرجعوا في وزن طبيعي وجيد. مشينا نحن لدو نيوتريسيونيست زرناهم، كل واحد فيهم عنده ريجيم. ترى نشوفوا شنو اللي قالوا لنا. نحن في عيادة الدكتور زبير شاطر المشهور بريجيم البروتين. في الريجيم كل عبد شنو ولا كل طبيب ولا كل عبد يعمل في الريجيم ياخذ ثنيه اللي باش يمشي يعاون فيها العباد. فما اللي ياخذ مثلا الكميه نتاع الاكل، وهذا موجود ياسر. معناها الريجيم ايبو كالوريك، مثلا الانسان يستهلك في 2000 كالوري نعطيوه 1400 1600 نحسبوهم بالحساب قداش من كالوري، وياك في حاجات باهيه وفي حاجات زاده مش باهيه برشا. فما الريجيم تاع وقت تاكل نهار كامل من 5 6 نسكروا الباب ونخليو البدن ياخذ من لي ريزيرف. سا مارش زاده باهي اكونديسيون يكون اكيليبري. المشكله اللي من بعد الون تير ما تنجمش تقعد بالريتم هذاك. انا اللي شفته ومقتنع به اللي فما لو ريجيم اللي هو يبيربرو نلعبوا على نوعيه الماكله، الحاجات اللي باش تعطي برشا طاقه للجسم اللي هي الدهنيات والسكريات نوقف عليهم شوي.
كي توقف الدهنيات السكريات بالطبيعه باش يقعد لي بروتين والخضره. دونك احنا نعطيو الحاجات باش البدن يتلز وياخذ من المخزون نتاعو. زرنا زيدا الدكتوره درة الباشي اللي شخصيا اعطتني ريجيم تبعناه مع بعضنا على مده شهر. اليوم مريم جاتنا باش نكون عملنا لها الريجيم نتاعها سولون هي والطول نتاعها وكيفاش قاعده تاكل ومعيشتها زاده، خاطر كل واحد وكيفاش في الدنيا هذيا. معناها لي ريجيم راهو العباد ان جينيرال غالطين يسخا دوكا ريجيم نعملوه للناس الكل. اور سي فو، معناها الريجيم لازم يكون سولون لو بوا نتاع العبد، سولون طولو، سولون معيشته، سولون زاده سيغتان كا لي باثولوجي، مش كيما عبد عنده ديابيت، كيما عبد زاده إلي انيميك، كيما عبد عنده زاده ليبرتونسيون. دونك كل واحد والريجيم تاعو. دونك اليوم اون في ان سورت ان عملنا ان ريجيم يكون يناسب مريم، يناسب طولها، يناسب الميزان نتاعها. تغيرت المفاهيم حتى في عالم الموضة والجمال. الموضة والجمال اللي كانت لفترة سنوات حكر على عارضات الأزياء النحيفات والرشيقات والجميلة، ولات زاد البدينات عندهم نصيب في المشاركة في عروض الأزياء وارتداء أحدث التصاميم الخاصة بهم. العديد من دور الأزياء انتبهت إلى ضرورة الالتفات إلى فئة النساء البدينات باعتبارهم زادة أغلبية في كل أنحاء العالم. وعلش لا؟ زعما حان الوقت باش تتواجد عروض أزياء خاصة بهم وتتقدم لهم تصاميم جميلة وشيك. حتى مسابقات ملكات الجمال ما عادش مقتصرة على الفئة الرشيقة، ولات فما مسابقات ملكات الجمال الخاصة بالبدينات في العالم وبما فيهم العالم العربي. أغلب النساء هذم كسروا الحواجز وتخلصوا من الخجل ومن عقدة النقص من أجسادهم، واعتبروا إنهم زادة عندهم شروط ومعايير الجمال، على خاطر ما فماش كان شرط النحافة باش تكون مقياس للجمال. هما زادة ولاو قادرين باش يبرزوا مواهبهم في مختلف المجالات مهما كانت الأشكال متاعهم، ويحظوا باحترام ومحبة الجماهير كما غيرهم من عارضات الأزياء والممثلات. وما غلطش اللي قال في كل امرأة فما سر جمال، نحيفة كانت ولا ممتلئة. تونيفيزيون المجلة البيبل اللي حرصت في كل عدد ليها من خلال الغلاف متاعها إنها تختار محور معين وتقدمه بأسلوب وطريقة مبتكرة جريئة، مرات توصل ساعات إنها تثير ضجة كبيرة على مواقع التواصل الاجتماعي بين معجب ومستنكر. برشا شخصيات كانت على أغلفة تونيفيزيون، أهم النجوم في تونس في العالم. تونيفيزيون اللي حرصت إنه يكونوا فيها الروبورتاجات والحوارات وتكريم المبدعين والنجوم المتألقين في كل المجالات، فن ورياضة ومال وأعمال. وراهي ذا الكل فما إعلامي ذكي وطموح عشق مهنته لأبعد الحدود وتميز بالمثابرة واستثمر عمل الذكاء هذية واستطاع من لا شيء باش يأسس واحدة من أهم المؤسسات الإعلامية في الصحافة المكتوبة في تونس اللي تعنى بالثقافة والفن والجمال وعليش لا بالبوز. هذاك علاش كي نقولوا تونيفيزيون يتبادل ذهننا مباشرة الإعلامي نزار الشاعري اللي خاض تقريبا كل التجارب الإعلامية من الإذاعة للتنشيط التلفزي، حتى كانت له تجربة جديدة في الكتابة. ديديكاس سبيسيال دونك المريم بن حسين للا البيا منانا ومن دراك. إصداره الأول اللي لقى صدى طيب عند القراء. تونس في عناية، تونس اللي من شمال للجنوب للشرق للغرب جابها وجال فيها، وتلقاه الصباح في تونس سنتر فيل وفي العشية في بنقردان ولا مدنين ولا تطاوي، ومن غدوة في بنزرت ومن بعد غدوة بين صفاقس وسوسة. زرناه في تونيفيزيون وكان الحديث هذا. نزار، تونيفيزيون من 2009 انت فيها؟ اول عدد نتاع تونيفيزيون خرج في سنه 1997. جيت انت وبدلت ستيل وتونيفيزيون ولات حاجه اخرى، اول مجله بيبل في تونس. للامانه انا كنت مغروم بتونيفيزيون في النسخه الاولى نتاعها، يعني في العامين الاولين اللي صدرت فيهم من 97 حتى 99 شريت 22 عدد.
يعني بريسك العامين الكل عندي كوليكسيون كامله نتاعي، وفي مخي بالطبيعه عمري ما كنت اتخيل في نهار من الايامات اني مش نشري المجله، لكن من بعد تواصلت وجاو ناس محترمين جدا كما الصحفي قيس بن مراد، بالطبيعه جلال جدي اللي هو الفونداتور قعد معنا حتى لليوم اللي اسوسيي وخدم معنا. اما في 2009 انا شونجي ان بو البزنس موديل كما يقولوا الامريكان، معناتها عوض مجله ورقيه بدينا نخموا في الانترنت وفي الديجيتال، وقت ما زاد كي بدا الديجيتال معناتها بدا فيسبوك وبدات الامور تتبدل، فانا شونجي تو. اما تونيفيزيون بدات مجله بيبل عند الناس، وانا شخصيا شاركت في اعداد معناتها منها كانت بيبل، ومن بعد التوجه كانه تبدل شوي. وفات على خاطر القيمه نتاع المجله الورقيه كانت في الوقت هذاك اقوى برشا من قيمه الديجيتال. اليوم الديجيتال خذا مساحه اكبر في البزنس بلان والبزنس موديل نتاعنا، يعني اليوم احنا ما عندناش شركه واحده، احنا اليوم مجموعه اعلاميه فيها 9 شركات متواجدين في جميع انحاء الجمهوريه، عندنا برشا دي سيت، عندنا 12 سيت 12 موقع، عندنا شركه نتاع انتاج سمعي بصري، شركه نتاع اي تي. دونك اليوم ممكن المكانه اللي كانت المجله هي واخذتها والحيز الكبير اللي كانت واخذها واللي بوز اللي عملتهم في اللي ديبيو نتاعهم كيما ليكوف اللي تسمع عليهم برشا عباد في اوت 2010، كنزه فوراتي، مرام بن عزيزه اون فام دومينونت، انت في بانو الحليب كليوباترا اتسيتيرا اتسيتيرا، معناتها عدد كبير من لي كوفرتور عملوا لي بوز، لكن بشويه بشويه الانترنت خذت حيز اكبر. خليني نوقفك هنا، مجموعه من لي كوفرتور مع دي فيزاج بوبليك، وفجاه كوفرتور السيد البيجي قايد سبس. فات عملنا له ثلاثه اغلفه مجله، على خاطر بكل بساطه احنا من 2009 نعملوا شخصيات العام، فل3 سنوات على التوالي السيد البيجي قايد سبسي خرج دونك هو شخصيه سنه، وهذا اختيار القراء مش اختياري انا. تونيفيزيون كما قلت لك حلمه ما كنتش نحلم بها وفجاه ولات موجوده، ثنيه قلبت لي حياتي، سي طغات شويه رجل الاعمال على رجل الاعلام، على خاطر انا كنت من 2000 من 93 وقت دخلت لاذاعه صفاقس حتى تقريبا 2009 كنت نخدم عند الناس، يعني سواء الدوله والا عند مؤسسات كما موزايك والا كما كاكتوس الى غير ذلك. باش نقفك هنا يا نزار، معناتها الاعلامي الحقيقه يظهر لي انا ما يخدمش عند الناس بقدر ما هو يخدم مع الناس. لا مش صحيح، مش صحيح، انت تعرف هذا بالباهي، وانت بنت اعلام وتعرف قديش الاعلامي في تونس مجبور انه يخدم عند الناس. يعني انا مثلا ثم حاجات عملتهم في المسيره نتاعي لو ما كنتش مجبور ما كنتش نعملهم، وانت زاده ثم حاجات كنت عملتهم في المسيره نتاعك متاكد بشكل من الاشكال لو كان تراجع روحك اليوم تقول هذه والله نخمم فيها، لو كان عندي الاسباس عندي لو شوا باش ما نعملهمش. انا نخلق الاسباس نتاعي، اما انت لا اما انت تلزيت ندمت معناتها اليوم عليهم؟ اليوم بون مش ندمت، انا ما ندم حتى شيء في حياتي، انا كيما مانديلا يقول انا لا افشل البتة، انا انجح او اتعلم. انا نعتبرهم مراحل كانوا لازمهم باش يصيروا، عملتهم. بون ما نجمش ننكر عملت ديزيميسيون تافهين، معناها يلزم الواحد يكون صريح مع روحه، لكن مع ذلك علاش مراحل؟ اي باش قلت لك انا قاعد نقول فيه، لكن مانيش نادم عليهم، على خاطر لي زيميسيون هذوما عملوا لي برشا فلوس، عملوا لي محبه جمهور، قربوني من بيت التونسي. وعلاش تعتبرهم تافهين؟ على خاطر معناتها كل شخص عنده بليزيور فاسات، وكل شخص ينجم يكون عنده هذوما الكل في شخصيته. الحقيقه انا اليوم ممكن اكثر اصرار نعتقد انه ما دام عندنا القدره انه ندخلوا لبيوت الناس، وما دام عندنا القدره انه الناس تحبنا وتتبعنا، فلازم يكون عندنا المسؤوليه باش نقدموا الحاجه اللي تفيد الناس بقدر ما ترفه عليهم. الكلام اللي تقول فيه حلو برشا، لكن زيد التطبيق نتاعو، وانت من الناس اللي ساهمت في وجود البوز في تونس، معناتها انت فما تناقض في كلامك وفي رؤيتك. لا مش على خاطر البوز ولات حاجه مستهلكه برشا فوق القيمه، وضرت برشا ناس. اي لا هات نعطيك في سمعتهم، في حياتهم، في خصوصياتهم. باش نبداو واضحين، هات نفسروا بالحكايه. بالنسبه للناس، الناس وقت يبدا يكون شخصيه عامه، والناس اليوم ولا تبحث على انها تكون شخصيه عامه حتى ولو ما عندهاش مؤهلات الشخصيه العامه. وقت تكون شخصيه عامه يلزم تقبل انه يتحكي عليك، كيما انا شخصيه عامه وقبلت ال 25 سنه ويتحكي عليا بس بالباهي وبالخايب. مش بالتدخل في خصوصياتك وبالاشاعات وبخلق اشياء جانبيه لا تمت بصله للواقع. هو هذاك قانون اللعبه، خلينا نبداو واضحين. 2، انا قاعد نعطيك في محتوى فكري انا كمواطن. من بعديك بيان سور كيف تبدا تخدم في مؤسسه اعلاميه كمؤثر تولي انت عندك المسؤوليه اللي كنت تحكي عليها. علاش انا اليوم مثلا نعتقد جازما
انه نجموا نغيروا الناس الكل، لكن اول واحد يجي يغير تعرف شكون؟ هو المستهلك نتاع الماده الاعلاميه. فانا نقول اليوم الحل هو الترك. اذا انت الماده هذيك ما تخليكش ما تجيبش اوديمات راهو ما عادش يعملوها، لكن انت كيف الماده هذيك زاهر انت اليوم في لي سيت نتاع تونيفيزيون باقي تقدم للناس في نوع الماده هذيا. انا قدم المراه تخرج لي عنوان رنان والمحتوى ما يبقاش مطابق يعني للعنوان. انت لهنا يعني خلينا نكونوا نوعا ما هكا سبيسيفيك خصوصيين في كلامنا. انا اليوم كيف تقول انت في موقع تونيفيزيون لازمك تعرف انه تونيفيزيون اليوم اكثر من 60 شخص، وانا ماني الا البي دي جي نتاع الشركه. يعني في النهار نهبط 150 ارتيكل، تتخيل مع مشاغلي الكل ومع تحركاتي في تونس ومع كل الاشياء اللي نعمل فيها مش نقرا كل ارتيكل يهبط في التلفزيون امبوسيبل. انا ساعات واحد يكلمني حتى صديق هكا باستحباب، نزار امان علاش كتبتوا الحكايه هذيك؟ نقول له شنو هي الحكايه هذيك؟ على شنو تحكي؟ معناها فما عباد متغشى عليا انا وانا مانيش عارف علاش متغشى. مي سوسي دي انا قابل بقانون اللعبه، وانا ابن اعلام اليوم عندي 25 سنه في الاعلام، دونك نعتقد انه عندي نوعا ما فهم لمختلف الجوانب الاعلاميه. يعني خدمت في الاعلام المكتوب، خدمت في الاعلام المرئي، في الاعلام السمعي وفي الاعلام الالكتروني، وخدمت صانع وعرف. دونك تقريبا ما نحبش كلمه صنع وعرف في الاعلام. لا موجوده باش ما نغطيوش عين الشمس بغربال. شوف انا كنت كاتب عام جمعيه مديرين الصحف الموندا كامل 2012-2014 وفي البريود هذيك اكتشفت انه هالعلاقه هذه موجوده. وكنت ايضا نائب رئيس الاتحاد العربي للمنتجين العرب لاعمال التلفزيون من دوره 2008 ل 2012، وترأست اللجنه العربيه للاعلام العربي لدورتين في الكويت وفي القاهره. الحكايه نتاع عرف وصانعه موجوده، وحكايه انه وقت ثم خط تحريري يفرض العرف مهما كان العرف، يجب يكون عرف الدوله راهو، يجب يكون عرف قناه خاصه. وقت تصحح الكونترا نتاعك فاون جينيرال تو نا با لو شوا، يلزمك تلتزم والا تكيت. خلينا نكون واضحين مع الناس. انا نحب يعني انا في لحظه صراحه خلي العباد تبدا فاهم احنا علاش نحكيو. ما عجبتكش الكلمه اللي العباد ما يحبوهاش نتاع العروي بيناتنا فلسه، راهي هي مربط الفرس. لو كان الفلسه هذيك حقك في الاختيار كمشاهد، حقك في الاختيار انك ماده ما عجبتكش تاخذ الفلسه. ما عجبكش الحوار نتاع مريم بن حسين ونزار الشعري، بون ما قلت لكمش باش تبدلوا راهو تنجم تتبدل. يعني اليوم ثم ماده تتقرا في بعض المدارس في الغرب، في البلدان الاسكندنافيه، حتى في البلدان العربيه العامه، اسمها الميديا ليتراسي، قراءه الاعلام. احنا في تونس ما احوجنا انه نجيو لولادنا ونعلموهم ايش معناتها صوره، ايش معناتها فيديو، المصدر نتاع الخبر، شنو هو الهوكس على وسائل التواصل الاجتماعي، شنو هو الاشاعه، فلان عمل هكا. انا ساعات نسمع على روحي حكايات ومتاكد انه نفس الشيء بالنسبه لك انت، اللي يقول امان السيد هذا اللي يحكيوا عليه هو انا. معناتها اليوم يا ريت نقولوا للناس اللي ما صدقوش برشا الاشاعات، لكن تونيفيزيون تحرص انه تخرج العناوين الرنانه باش تجلب الانتباه. العناوين الرنانه ليست اشاعات، لا تحكم على المقال من عنوانه اقراه. اما فما ناس تكتفي بقراءه العنوان. مشكلهم. انا نعرف انا اش قلت، ما يهمنيش انت شو فهمت. هاكا الفريق نتاعك يضحك ويبتسم وانت قاعد تعطي فيه في رسائل مشفره باش يقعد يواصل بالشيء. تلفزيون مجله بيبل وعملت بوز كبير بالاغلفه نتاعها. هاني جيت للسؤال. وفجأة 360 دوغري تتقلب وتولي مجلة الجهات وتفاصيل الجهات، نزار الشعري ولا الجهات ومشاغل المواطنين. أولاً صار يا نزار؟ وتونس في عينيا. بالنسبة لنا العملية ماهيش لا 360 لا 180 دوغري. أول تورنيه كبيرة عملتها تونيفيزيون تعرفش وقتاش؟ عملتها بين 3 و9 أفريل 2011. في الوقت هذاك اون اون بريز دو كونسيونس انه تونس اللي نحكيو عليها ماهيش تونس الحقيقيه، ماهيش تونس اللي موجوده على ارض الواقع، جزء من تونس. دونك قلنا هات نشوفوا تونس. مشينا خذينا ان بوس، عملنا في 7 ايام 24 ولايه. اليوم تونيفيزيون اللي نحن حاجتنا بها. لا استنى تلفزيون اللي حاجتها بها شكون احنا؟ قبل كل شيء حدد لي الاطراف، انا ما نحبش الاطراف. شكون احنا؟ انت حاجتك بها هكاك هي معناتها هكا التضخم الأنا الأعلى. لا عليه اخي نزار القباني عنده الأنا الأعلى متضخم، وعلاش لا التضخم؟ شنو مشكلتكم مع الأنا الأعلى؟ حكايه الأنا الأعلى وهالغرور، اولا ما تنجمش تخدم الخدمه نتاعنا من غير ما يكون عندك تضخم أنا.
باش تبدا الامور واضحه. من بعد ليك انت والتواضع نتاعك، وانا اعتقد اني انا متواضع بشكل كافي، غير يلزمك تكون قريب لي في حياتي العامه باش تعرفني. اذا انت تشوفني كان في الصور بس نورمال عادي انك هذه فيها تضخم انا على فكره، لكن لا انا متواضع والحمد لله. نزار هو يمكن حق مشروع طموح دائما. يقال انه تونيفيزيون قنطره للوصول الى اعلى المراتب. قديش طموح هذايا يدغدغ فيك؟ انا بالنسبه لي انا اعتقد انه اللي وصلت له بتونيفيزيون اليوم الحمد لله مشرف وخدمه نتاع برشا من الناس. في تونس استقطاب للشباب في كل مناطق الجمهوريه التونسيه باش تترشح للانتخابات الرئاسيه. الحقيقه الامر ماهوش مطروح اليوم لكن اذا تعلقت همه المرء بما وراء العرش لنا له بدون تعليق. نزار في عمل التلفزه نحس نزار من كلام الناس مثلا لليوم فما نزار اخر كاين خرج. ممكن التكسيره الكبيره نتاع ساقي في اخر 2013 كانت فيها نوع من العوده على البدء. سيتي ان مومون تري ديفيسيل في حياتي. في اوقات كيما هذوما تخمم في روحك، تخمم ايش قاعد نعمل، علاش قاعد نعمل هذا بالشكل هذايا، شنو نحب نعمل. هذا الكل راهو يخلي الانسان يتطور. ما تنساش انه خدمتنا خلتني نقابل التوانسه باشكالهم الكل، بجهاتهم الكل، قبلوني، حلوا لي ديارهم، قابلت الغفير والوزير، حكيت معاهم في المشاغل اليوميه نتاعهم. ساتودون كيلكو شوز. راهو اليوم كيف تمشي المدينه هات نقولوا قبلي مثلا، وقت نمشي لقبلي ما نمشيش لقبلي سونتر فيل، نمشي للزعفران وجبيل وسوق لحد وجمنه والقلعه ودوز يعني تشوف الناس في الريف وفي ريف الريف وتقابلهم وتشوف حكايات اخرى اللي ما تتخيلهاش. انا نقول ساعات مشكله الانسان وخاصه التونسي انه يحسب مخه متفتح وهو مش متفتح. التونسي ما يعرفش تونس، ناقصه برشا تواضع معرفي. وانت عملت للبايه مثلا تونس كامله ودرتها في 2 سيزون وشفت قداش الناس محلاهم، وشفت الناس قداش يفرحوا بيك، وشفت حكايه الجهويات ما هيش موجوده، وحكايه الراسيزم ساعات نخلقوها نحن، وثم مشاكل تحس الاعلام يخلق فيها، ثم مشاكل تحس السياسيين يخلقوا فيها. إلي طون بوتيتر انه نغيروا الخطاب. من المفروض انه نعطيوه خطاب اخر بالحق. انا اليوم خطاب فيه برشا محبه اكثر منه حاجه اخرى. تونس في عيني. علاش سميته تونس في عيني؟ تونس في عيني تحب نحكي لك الحكايه نتاعو بكل بساطه. علاش مش تونس في قلبك؟ ها نقول لك. قاعدين في الكرهبه انا ومحمد، هو اورشون مي محمد هاكا غاديك سي نوتر نيميرو 2 في تونيفيزيون اليوم، سي نوتر دي جي ا عمره 24 سنه. شدتنا شتاء بين القصرين والقروان، شتاء ما نجمناش نتحرك والكهرباء وقفت. غزالي قال لي تو باهي انت تلوم على الكبار هكا كيما نسيبك وكذا، تلوم عليهم انهم ما خلاوش حاجه مكتوبه، ما خلاوش التجربه نتاعهم. انت ايش خليت؟ قلت له شنو انا خليت؟ هاني نعمل في محاضرات وندور في تويقة. قال لي لا الشفوي يذيع، ما يقعد كان المكتوب، يلزمك تكتب كتاب. انا قمت نضحك، نكتب كتاب لشكون؟ معناها العباد ما تقراش كتب، راهو جو ديكوفر انكور بلوس انه العباد ما تقراش كتاب. بدينا نحكي وفي الاخر احنا في ثنيه وقتها. قلت له اذا نكتب كتاب مش نكتبه بالتونسي ونسميه تونس في عينيا، تونس كوم جلي فيو، تونس يعني اللي نحبها، وكتاب كتبته في ثنيه. داير الفكره جات في ثنيه. برشا كلام زاد تقرا على الكتاب هذا. شنو اكثر نقد وجعك على الكتاب هذا؟ الحقيقه حتى نقد موجعني. تحب نقول لك علاش؟ خاطر اغلب العباد نقدت من غير ما تقرا. لو كان اي واحد نقد الكتاب وقراه راني وليت مليونير في جرة الكتاب. معناتها اللي قريته عليه نقد في مئات الاف الصفحات نتاع الفيسبوك، لكن احنا لحد الان معنا منه 2000 وواش نسخه. معنا رمضان على ابواب وعودتنا تونيفيزيون على مدى 4 سنين بليالي تونيفيزيون. السنه شنو حضرت انا نزار؟ كالعاده باش يكون موجودين كالعاده مع لي بارتنير نتاعنا ليالي تونيفيزيون 4 سهريات كل نهار جمعه، ستريكتومون لاهل الفن والشو بزنس، معناتها الممثلين نتاع رمضان والميديا والتلفز والراديوات، لما فنيه باش يكون فيها برشا موسيقى وفيها برشا محبه وفيها برشا ضوء وفيها برشا تصاور وفيها جو البيبل نتاع تلفزيون اللي ما ضاعش ريال هاو موجود. ان شاء الله تكون انت حاضره معنا كالعاده وتنورنا. سيرتو سنة عاد للا منانه وحكايات خارقه العاده تاج الحاضره، دونك سافا اتر اون اوكازيون باش نلموا العيله الفنيه والعيله الاعلاميه. نزار تونيفيزيون 2009 وعلى الابواب 2019 شنو حضرت لها
شنو رؤيتك الجديده لها؟ في اخر العام هذا ولا في ديبيو دو لاني بروشين مش نسيب الاداره نتاع التلفزيون لكل حدث حديث لمهام اخرى. كيفاش تخدم مع الناس اللي تفرجوا فينا؟ في تونس اليوم برشا يمجدوا في الفشل. برشا يقولوا تونس ما يصير فيها شيء. برشا يقولوا انه تونس بلاد فقيره. نحب نقول لكم انه تونس ماهيش بلاد فقيره. ممكن الدولة فقيرة أما تونس ماهيش بلاد فقيرة، البلاد ماهيش بتاع فشل، برشا ناس ناجحين وما عندهمش أكتاف وما هماش سراق، واللي يحب يعمل حاجة يسهل لها الليل ويعملها بالاجتهاد والعزيمة. بالضبط، احنا هذا هو السلوغان تاعنا في الفونداسيون، دريم بيك، احلم بالكبير، ورك هارد، اخدم برشا، اند ثينك تونيفيزيون اللي هما لي تروا فالور اللي قلت لك عليهم، العمل، التجديد والمشاركة. مريم بن حسين تبوسكم الناس الكل.